Everyone، مرحبا بكم الناس الكل معايا في vlog جديد. مرحبا بكم يا جماعة. اليوم باش نهزكم معايا السوق من اسواق الاشياء المستعملة كيما الفيديو الاخر اللي عملناه. donc باش نكملوا الجولات نتاعنا في الاسواق نتاع الاشياء المستعملة. ال période هذيا كيما تعرفوا اللي هي كل week-end موجودة، يعني كل مرة نهزكم السوق. واليوم باش نهزكم السوق زاده مزيان على الاخر، فيه معناها حاجات مزيانين، وباش نكتشفوا شنو فيه. كالعادة نعملوا الجولة نتاعنا ونصوروا ونكتشفوا السوق هذايا. كما تشوفوا لا محالة فما شتاء اليوم، نهار ممطر، لكن نكملوا جولتنا ونشوفوا نكتشفوا ايش فما ما فماش. الفكرة نتاع الاسواق هذيا الحق عجبتني، الاسواق نتاع ال brocante نتاع الاشياء المستعملة عجبتني على الاخر. كيفاش هكا معناها عندك حاجة تخليها في الدار، السوق الجاي تحب تخرجها تبيعها، ما عندكش علاش لا تطيشها لا حتى شيء. يا جماعة كيما قلت لكم معناها بالنسبة للفلوجات اللي قاعد نصور فيها من كل مرة هكا من سوق نتاع من الاسواق الاشياء المستعملة، باش نهبطهم لكم على des parts، باش نعمل les vidéos على des parts، part 1، part 2، part 3. donc باش نقسمهم هكاكا وباش نجموا نكتشفوا اكثر وننزلوا اكثر فيديوهات. نبداو في السوق، يبدا من هنا يا جماعة، نبداو نشوفوا معناها اش فما ما فماش في سوق الاشياء المستعملة. donc نكتشفوا مع بعضنا. كيما نشوف السوق معبي، في برشا حاجات برشا. هنا اش فما؟ تلقى كل شيء موجود، تلقى بسكليتات، تلقى حاجات مستعملة، اللي عنده اي حاجة، كتب، معون، حوايج، كل شيء موجود معناها، كل شيء يبيعوه. كيما تشوف هذا، اوه شوفوا هذا هبال نتاع الفراري، ياسر مزيان. شوف الحاجات هذوما اش فيهم، شوف الكواترو محلاه معناها. جردنة حلو، تلقى كل شيء فيه. اللي عنده حاجة في الدار وكل يجي ينصب بها ويبيعها معناها. شوفوا هذه ايش عندها. شوف ال poussette محلاها، حلوة على الاخر، ياسر مزيان. Bonjour. C'est combien؟ 20 euros. 20 euros؟ Oui. والله تعرفونا. J'ai mis le frein, mais bon. Oui, mais. جديدة mais. اي صحيح. تلقاو اللعب زاد وكل شيء. Ouais, je pense 40. Ah oui, c'est pour ça. كيما تشوفوا زاد بسكليتات عنده، هذا تلقاو عنده كل شيء تلقاوه معناها، كل بسكليتات هذا، ويصلح لك ويقدي لك كان فيها مشكلة. donc تلقى عنده كل شيء، حتى السراول الجين دنيا. شوفوا بالحق كلهم de qualité، بس فيهم رخيصة يا جماعة معناها. Et bon, enfin, ça sert à rien, c'est un sac limite, vous tenez pas quoi. هنا يكتبوا لك les brands، يكتبوا لك les brands. كل حاجة قديمة تلقاها، اللي ما عادش حاجتهم بها ما يتيشوهاش يبيعوها معناها، يجيو يكريوها هنا، يكريوها النصبة بالمترو معناها كل شيء، ويجيو يبيعوا الحاجات نتاعهم. Ça dépend combien de jours il bosse. 1 heure, 1 heure, 200. Je pourrais voir combien? 7 euros. Elles sont toutes neuves, monsieur. Je les ai commandées il y a quelques mois, elles sont toutes neuves. Ouais, mais non. Mais il faut le laver parce que j'ai pas. السوق مزيان على الاخر، راهو تلقى برشا حاجات، معناها حاجات مستعملة اللي تستحق تلقى حاجة هكا عجبتك وباقل سوام. وهنا زيد تنجم معناها ت négocier معاهم في السوق، معناها فما حاجة كيما نقولوا عجبتك هي تتكلف par exemple 10 ولا 5، تنجم تنقص له النص معناها. Donc انت هنا لازمك عندك ال mentalité نتاع انك ت négocier مع ليبيا. حوايج تلقاو انت وزارك هذايا، هما راهو فما حاجات الحق باهية وحاجات لا علاقة، لكن انت وزهرك في الحاجات اللي باش تلقاهم. L'autre côté, il est où? شوية. Ah, c'était. Donc نكملوا ندورو. هذا يتسمى السوق راهو ماهوش كبير par rapport الاخرين، يتسمى معناها متوسط. وال période هذا الكل تلقاو كل week-end، معناها الاسواق هذوما معناها كل week-end. شوف هذوما حوايج. Casque ما هاي يصلحوش. خلينا نشوفهم. بالي بالبلوتوث الوحدين كاسكويت هذاكم يا اخي دلعوا بال câble. Donc انا نحب كان نلقى حاجات بالبلوتوث. شوفوا الفاب هذي، شوفوا الفاب هذي احلو Vaporesso للجماعة اللي تحب الفاب. فما حاجات التنوش هنا، فما حاجات التنوش. تليفونات كيف كيف هاكم تشوفوا في تليفونات، ماكينات القهوة ديما تلقاوهم هذيكم برشا يا جماعة. بسكليتات متاع صغار، مناقل، حوايج، كل شيء تلقاوه هنا في ال marché هذا، كل شيء تلقاوه معناها. وشوف في عقلك تلقى كل شيء موجود. شوف هذايا يعمل في القهوة. À moyen ou long? À long. C'est un moyen. Un moyen comme ça, Oui. Bonjour. عجبتني لو معناها انا هما في الفون اللي وراك انت غادي كي تبدا تقري en ligne. ورا. Il est où là, عمي؟ عرفت؟ غادي يجي normalement. عنده quelques défauts هكا. هذوما مظاهرين مسلحين. Correction. Ça a été rajouté. C'est pas scientifique, c'est des C'est exactement, c'est les touches. حلو، هو كمنظر مزيان الحق. Il y a combien de jours? Je sais pas. عجبك قد Il avait marqué. Ouais. Bonjour. Je crois qu'il l'a mis. خير مش تحب تشوفوها؟ حلو؟ هي قلت لك عليها فراري. Bonjour, ça c'est combien? C'est 40. 40. C'est pour la Xbox. Ah, Xbox. Merci. بعتها من اللي عندي في الدار. اهلا، Calvin Klein حلوة، oui، مزيانة Calvin Klein مزيانة. Merci beaucoup, bonne vente. Merci, bonne journée. ما هي هاي باش نمشيو نكملوا هذا، نمشيو الشارع الاخر. حلوين هذا فيه. Bonjour. 1 euro la pièce؟ حلو. عجبتك؟ محلاها. عجبتني. هاي مزيانة، حتى ال couleur نتاعها حلو. لكم في الكعبة هذيا يا جماعة، اش قولكم فيها؟ هذيا Ray-Ban نتاع السيف لا محل. شوف فيها، اعطيوني رايكم. خلينا نشوف الزرقاء. فيديو فيديو. محلاها حتى الزرقاء، خلينا نكتشفوا الزرقاء. الاخرى وقت تكون يعني Donc حلوة حتى هذه، محلاها معناها. C'est lesquels? D'accord.